أهلا بيكم وتنبيه مهم وتحذير كبير جدا لكل المهتمين واللي عايزين يقدموا في شقق الإسكان الاجتماعي الفترة القادمة. وحتى يا جماعة أي واحد مقدم وبيتعرض عليه الحاجات دي كلها يخلي باله قوي قوي من التحذير اللي أنا هقول عليه ده. ويا رب لو حد يعرف ينشر الفيديو ده لأي حد عشان يفيده يتفضل ينشره أو يبعت له الرابط بتاعه. ايه هو الموضوع؟ الموضوع ان ظهرت مجموعة من النصابين دلوقتي والشركات النصابة وتقول لك انا هاخد منك 20,000 و30,000 و40,000 و10,000 وفي 5,000 وانا هخلص لك شقة الاسكان الاجتماعي وملكش دعوة انت، وانا اضمن لك، وانا ليا اللي في الجهاز بيخلص لي كل حاجة، وانا ليا كذا وانا ليا كذا وانا ليا كذا. ويعمل لك من البحر طحينة ويقول لك كمان انا ممكن ما اخدش منك فلوس الا بعد لما اضمن لك الشقة. الكلام ده كله يا جماعة كلام كله غير صحيح بالمرة، وده لغة النصب الجديدة اللي هتبقى موجودة في شقق الإسكان الاجتماعي. وفكرة النصاب ده ان هو ما بيعملش اي حاجة، حضرتك ده بيشتغل على ان انت مش عارف التعليمات ومش عارف التقديمات، وهو بيشتغل على دي بس. ويبتدي يوصف لك ان هو بيتدخل وبيعمل كل حاجة، ولكن هو هيقدم لك تقديم عادي جدا. جات لك الشقة وربنا رزقك بيها بياخد منك المبلغ المتفق عليه وهو ما عملش اي حاجة، قدم لك ورق عادي جدا زي اي حد ما بيقدم. جات لك الشقة هو كسب وخد بقى منك، دايما بيتفق معاك على 10 على 20 على 30 على 40، ده في ناس سمعنا 50. يقول له اصل انا هضمن لك ان انت تاخد الشقه. مفيش الكلام ده يا جماعه، كل الشغل بيبقى كمبيوتر. مي عبد الحميد ذات نفسها ما تعرفش مين موجود في الاسامي ومين مقبول ومين مش مقبول. فهنا اي حد يقول لك انا هخلي ورقك يتقبل ده بيضحك عليك وبينصب عليك. خلينا كده ننبهكم اول التنبيه ده ونقول لكم كلكم خلي بالكم جدا، لان النصابين دول بيبقوا فاتحين شركات كبيره وبيتواصلوا مع الناس على الخاص وبيسيبوا ارقام تليفوناتهم ويقول يا جماعه انا ممكن اساعد اي حد محتاج في الاسكان، انا محتاج اساعد اي حد عايز مساعده في الاسكان، انا تحت امره. ويبتدي يخش لك بقى على الخاص او انت تخش له على الخاص ويبتدي يتكلم معاك ويقول لك انت عايز تخلص، عايز اخلص، طب كذا وكذا. طبعا ده زي ما قلت لكم كده بيشتغل على هذه النقطه. هو بيقدم الورق زي اي حد عادي جدا. لو ربنا وفقك كده كده انت نصيبك جالك الشقه، بياخد منك مبلغ محترم ويفهمك ان هو اللي جاب لك الشقه وهو اللي عمل لك. طب حصل بقى لا قدر الله وما جاتلكش الشقه، هنا ساعتها هيعتذر لك بكل ادب وبكل ذوق. ده لو هو نصاب من الدرجه الاولى، يعني مش نصاب من اللي هم البجحين واللي هم بياخدوا فلوس الناس ويقفلوا عليها، لا. لو هو نصاب من الدرجه الاولى يعتذر لك ويقول لك معلش يا فندم انا اسف جدا، حصل مشكله وحصل مش عارف ايه، يقول لك بقى فلان مش عارف ايه والراجل اللي حصل ايه وبتاع. يحكي لك اي قصه كده وهميه ويفهمك ان هو ما قدرش ان هو يخصص لك الشقه دي، وبالتالي هو مش هياخد منك اي فلوس. يبقى هو نشتغل على احتمال ان انت يجي لك الشقه ياخد منك فلوس. ما جاتلكش الشقه خلاص هو ما خسرش حاجه وما تعبش في حاجه، فما ياخدش منك اي فلوس. خلينا نخلي بالنا وانتوا كلكم تهموني، وعشان كده كل الاعلانات القادمه نخلي بالنا، لان النصابين ابتدوا يكتروا جدا. وزي ما قلت لك ممكن يبقوا في شكل شركات، وفي شركات اماكن نظيفه جدا تلاقي في المهندسين والدقي وبتاع. ايه ده؟ واحد يقول هو شركه كبيره كده واسمها الشركه العالميه للتطوير العقاري بتاع. كل ده يا جماعة محدش يقدر يتدخل في قبول أو رفض أي واحد من شقق الإسكان الاجتماعي أو جنة مصر ودار مصر أو الإسكان المتميز بالنسبة للعبور أو غيره. كل دول يا جماعة بيلعبوا على فرصتك. أنت كسبت بياخدوا منك الفلوس، ما كسبتش أو ما جاتلكش الشقة ما بياخدوش منك أي حاجة، ويبقى هم استفادوا في حالة مكسبك. يا رب نكون وصلت بقى فكرتي اللي أنا عايز أوصلها لكم، ويا رب أتمنى إن أنتوا كلكم تخلي بالكم، لأن كلكم تهموني وتتابعوا معايا ان شاء الله الفتره اللي جايه، لان كل الاعلانات القادمه زي ما شرحنا قبل كده موعدها هنقولها لكم بكل التفاصيل والاوراق والشروط المطلوبه وازاي تجهز نفسك وازاي ترفع على الموقع وازاي تعمل كل الخطوات. يا رب دايما نشوفكم بكل خير. شكرا ليكم، ولا لقاء كل متابعينا الكرام.